وصف جديد وتحديات جديدة. الفيديو راح يكون عن فلوج جديد في داخل ميناء غزة، وراح تكونوا معنا 24 ساعة طالما احنا هان. وما تنسوا تحطوا لنا شير، لايك، سبسكرايب. يلا نبلش، تعالوا معنا. وهي حسون قاعد بيلعب. الله اشوفه. وصلنا البحر. كنا جايبين هدف نصور لكم فيها. حسون حسون نيجي على البحر. بلعب كورة. هاي نادين بتلعب. ايش بتعملي يا نادين؟ بتعزني؟ شمال حسون. حسون قاعد يبتت على المية. شوفوا انا تمرنت بدي اروح. ايش بتعملي يا ميمي؟ ايش بتعملي؟ بدك تنتلي مية. ايه؟ بدك تنتلي مية. والله عبيدي بدك تملي حالك. هي حسون. حسون قاعد بقلد أريج عابد برمي رمل. عبد مكيف بالبحر، عبد ناسي حاله.
رحت البحر اليوم. هاي نادين. هاي أنا عبود وهاي هنميمي. ميمي شو معاكي؟ ميمي حملة كيس البذر وقاعدة بتاكل. الرجالة تاكل بذر من المرام. اليوم بدنا ناكل بذر وناس الطعمة بيساعد. حسون عام في الرمل. نادين مليش حالك. ميمي حلو البحر. حلو البحر. حلو البحر. نادين عومت حالها مش إلها خيار. حسون قاعد بقلد عبود وهو برمي الرمل. في ولاد هان جايين يسبحوا. عبد انتبه يا عبد. عابد وميمي جاي عبالهم يسبحوا. هاي حسون مخيم. ملا سعر الرمل. أرض المجد أرض العزة بلد الغالية الحلوة غزة. أرض المجد أرض العزة بلد الغالية الحلوة غزة. بلدي غزة يا بلدي غزة يا غزة بلدي غزة يا بلدي غزة يا غزة. أرض المجد أرض العزة فجري وشروقي منها بستلهم شوقي. غزة فجري وشروقي منها بستلهم شوقي. لتراب القدس الغالي وهو نبضي وعروقي. لتراب القدس الغالي وهو نبضي وعروقي. وبلدي غزة يا غزة بلدي غزة يا غزة بلدي يا بلدي غزة يا غزة